طبعا زي ما قلت لكم في اول الفيديو، انا عايز النهارده ان شاء الله اتكلم معاكم عن تصليح علب الدركسيون الزيت. وطبعا تصليح علب الدركسيون الزيت يا جماعه، الناس كتير قوي بتجيلي عن تصليح علب الدركسيون الزيت. طبعا كان انا راجل صنايعي وشغال في المجال ده، افضل لما حد يجيلي اللي انا هشتغله في تصليح علبه الدركسيون الزيت، لان علبه الدركسيون الزيت فيها لقمه عيش حلوه وفيها مصنعيه حلوه وفيها مكسب كويس. بس انا كصنايعي بطلع ادي نصايح للناس اللي ده صح وده ما يصحش، او ده ينفع وده ما ينفعش. ما ينفعش ان انا اعمل عكس الفيديوهات اللي انا بقولها. يعني ما اطلعش اقول في الفيديوهات اللي علبه الدركسيون الزيت ما بتصلحش، ويجي لي واحد في الحقيقه اصلح له علبه الدركسيون الزيت. وزي ما قلت لكم قبل كده، اي حد عنده مشكله في علبه دركسيون الزيت وحابب هو يصلحها، بقول له اصلحها لك، بس على مسؤوليتك انت مش على مسؤوليتي انا، لان انا شغال على سمعتي واي صنايعي شغال على سمعته. طبعا اللي قلت لكم قبل كده قصه علبه الدركسيون الزيت، لو انت بتبقى مصلحها بتحصل تخزين جواها، لو حصل فيها يعني مش هتبوظ. يعني ايه اللي هيحصل لما بتيجي تبوظ؟ زي ما قلت لكم قبل كده، لا بيبقى مكان الاكس متاكل، وده بيعمل معاك تسريب زيت بسيط جدا، تنفيذ زيت بسيط، فبيفضل يعبي جوه علبه الدركسيون لمده طويله جدا. يعني بمعنى اصح، يعني ممكن تعمل علبه الدركسيون النهارده وفي نفس اليوم تسرب زيت، بس مش هتبان معاك مش هتبان معاك بقى في الكاوتش المزيكا، ولا هتبان معاك في هتنقط مثلا على القنطره او هتنقط على الارض. ما هي اللي بيحصل تخزين جوه علبه الدركسيون الزيت، تخزين بسيط، بيفضل تسرب وبتملى، بتفضل تملى علبه الدركسيون زيت من جواها. ولو ناس صلحت علبه الدركسيون الزيت، لو صلحت علبه الدركسيون، وده اللي بيحصل معاها، بيحصل بعد فتره تسريب زيت، بس ما بيبقاش بيبان ازاي بقى؟ بيبان من علبه الزيت. تيجي تزود الزيت بتلاقي علبه الزيت نقصت، بس مفيش تسريب. ليه بقى؟ بيبقى زي ما قلت لكم العلبه جواها مخزنه، تفضل تخزن زيت، تخزن لغايه لما بتوصل للكاوتشتين المزيكا. وكاوتشتين المزيكا لو مش مخرومين يفضلوا يملوا لغايه لما الزيت يتقل في الكاوتشه ويخرم الكاوتشه، يبتدي بقى الزيت ينزل معاك. هنا بيحصل تسريب زيت من اول يوم. في بقى علب اللي هي العلب اللي بيبقى فيها من النادر قوي لما ما بيحصلش فيها تسريبات زيت، ودي مفيش حد جالب علبه دركسيون زيت مصلحها غير لما قلت له. يعني هو بيبقى واقع في نفس المشكله وبيرجي لي تاني. انا مش ساحر، يعني انا مش بعمل حاجه سحر علشان خاطر ارجع حاجه بايظه خالص ارجعها تاني. لا، انا زي اي صنايعي، بس بفضل الحاجه اللي هي بتقدر تمشي. يعني تصليح علب الدركسيون الكهرباء، انا بفضل الله انا برجع العلبه زيرو بفضل الله. يعني بعيد لو في مشكله في اسمه ده، مفيش مشكله في المشرشر الحيزونه، اقدر ارجع لك العلبه يعني زي ما قال الكتاب. اما تصليح علبه الدركسيون الزيت بيحصل زي ما قلت لكم تسريب، بس ما يبانش معاك غير بعد فتره. علشان كده بقول يا جماعه، اي حد عنده مشكله في علبه الدركسيون زيت وحصل فيها تسريب وانت مش معاك فلوس، بمعنى صح، النهارده هتصرف 700 800 جنيه عن تصليح 1000 جنيه، لا يبقى بلاش. يبقى انا هخلي 1000 جنيه دي واحط عليها، احوش شويه واحط عليها 1000 جنيه كمان، واجيب علبه استيراد يكون نظيفه. طبعا في علب بقى اغلى من كده، اللي هي بتاعت السيراتو وبتاعت اللانسر، بتوصل 3.5 و2.5 و3 قصدي. كل عربيه بتختلف عن كل عربيه بتختلف سعرها. بس انا بقول عشان ما تلاقيش نفسك صرفت فلوس والفلوس دي بتضيع في الهواء. فانا اي حد بيجي لي عن طريق القناه او بره القناه عايز اصلح علبه الدركسيون الزيت، طبعا في ناس الكلام ده يا جماعه ناس بتزعل منه، وناس صناعيه، لان في ناس صناعيه طبعا متابعاني هنا، والناس الصناعيه دي بتتفرج على القناه وبيزعلوا من الكلام ده. وناس كتير كلمتني عن القصه دي، بلاش تقول الكلام ده على القناه، احنا بناكل عيش من ورا القصه دي. انا طبعا كل واحد كل صنايعي جزمته فوق دماغي، بس طبعا انا بقول اللي بيحكم عليا ضميري بيه، يعني هل ده ينفع ولا ما ينفعش. طبعا اللي يزعل معلش، اللي يزعل من كلمه الحق ماليش دعوه بيه. بس
انا بقول كلمه حق وبما يرضي الله، علشان الزبون ما يلاقيش نفسه. انا جات لي النهارده عربيه، عربيه اوبترا، وجات لي عربيه كيا سراتو، وجات لي عربيه لانسر، والثلاثه ضاربين زيت. وطبعا لو انا اشتغلت في الثلاث عربيات دول يعني هكسب بمعنى صح. ولو صلحت طقم، عملت لهم كل واحد طقم اصلاح وبتاع ومشيت الدنيا. بس ايه اللي هيحصل كالاتي بقى؟ انا شغال على سمعتي. ناس بقى بتقول لي ممكن ناس تيجي عندي وما تبقاش مبسوطه، ما تبقاش ماشيه مبسوطه من صنعتي. وده طبعا طبيعي، لان مش كل الناس طبعا هتشكر فيك. بس الاغلبيه الحمد لله بيبقى الزبون ماشي مبسوط وماشي تمام، ومفيش مفيش اي مشكله. عشان كده بقول لو في عندك مشكله وفر فلوسك، لانك انت هتصرف 700 جنيه و800 جنيه و1000 جنيه، وهترجع بعد كام شهر تاني تصرفها. بس بالعكس بقى، يبقى انا لو كنت عايز اوفر، لا انا دلوقتي صرفت فلوس اكتر. ليه؟ العلبه لو ب 2000 جنيه انا صرفت 1000 قديم و1000 دلوقتي. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه، وشكرا ليكم في قناه مهاب ثروت مع والد حسين.